Hi there, how's it going؟ انت دلوقتي بتتفرج على قناة تعلم الانجليزية اونلاين وانا مستر صالح. في الفيديو ده هنتعلم عبارات جديدة. عايزين نقول مع بعض بالانجليش يعني ايه علشان خاطري، ما تبقاش بخيل، تستاهل اللي جراللك، ضميري مستريح، ما تجادلش معايا، انا على احر من الجمر، ما تعملش حسابي، هقول لك سر المهنة. يلا بينا نشوف مع بعض هنبتدي بايه. اول عبارة معانا زي نقولها بالانجليش، تستاهل اللي جرالك. لو عايزين نقول لحد احنا زعلانين منه تستاهل اللي جرالك، هنقول له it serves you right. it serves you right. تعال نسمعها كده لما يكون النيتيف سبيكر بيقولها. serves you right, serves you right, serves you right. ازاي تقول ما تعملش حسابي؟ ما تعملش حسابي. count me out, count me out. واسمع معايا النيتيف سبيكر بيقولها ازاي عشان تتعلمها منه اكتر. count me out, count me out, count me out. عايز تقول لحد مثلا مش هقول لك على سر المهنة. يعني ايه سر المهنة؟ trick of the trade, trick of the trade. سر المهنة trick of the trade. واسمعها معايا من النيتيف سبيكر. Trick of the trade, so whoever did this. Trick of the trade, so whoever did this. Trick of the trade, so whoever did this. أنا على أحر من الجمر، متشوق لحاجة جدا. I am on pins and needles. I am on pins and needles. واسمعها معايا من النيتيف سبيكر هيقولها ازاي. Because I am just on pins and needles. Because I am just on pins and needles. Because I am just on pins and needles. اللي حصل حصل، خلاص بقى. عايز تقول اللي حصل حصل. What is done is done. What is done is done. What is done is done. واسمع نيتيف سبيكر هيقولها ازاي. What's done is done. What's done is done. What's done is done. عايز تقول لحد لا تجادلني، ما تجادلش معايا. Don't argue with me. Don't argue with me. ما تجادلش معايا. Don't argue with me. Don't argue with me. Don't argue with me. Don't argue with me. عايز تقول لواحد ما تبقاش بخيل، ما تبقاش بخيل. Don't be stingy. Don't be stingy. ما تبقاش بخيل. Don't be stingy. واسمع كده معايا. Don't be stingy. Don't be stingy. Don't be stingy. عايز تقول لحد اعمل الحاجة دي علشان خاطري، علشان خاطري. For my sake. For my sake. اعمل الحاجة دي علشان خاطري. For my sake. For my sake, for my sake, for my sake. لو عايز تقول على الأقل ضميري مستريح. My conscience is clear. My conscience is clear. على الأقل أنا مستريح ضميريا. My conscience is clear. Conscience is clear. Conscience is clear. Conscience is clear. اتعلمنا في الفيديو ده حاجات كتير. تستاهل اللي يجرالك. It serves you right. ما تبقاش بخيل. Don't be stingy. ما تعملش حسابي. Count me out. ما تجادلش معايا. من فضلك ما تجادلش معايا. Don't argue with me. Don't argue with me. نقولهم تاني. It serves you right. Don't be stingy. Count me out. Don't argue with me. Don't argue with me. سجل العبارات دي واحفظها، دي هتعلمك اللغة كويس جدا. في حاجات تانية كمان في الفيديو اتعلمناها مع بعض زي ايه؟ يلا نشوف. I'm on pins and needles. I am on pins and needles لما أكون متشوق لحاجة. My conscience is clear. My conscience is clear. ضميريا أنا مستريح. For my sake. اعمل لي الحاجة دي من فضلك عشان خاطري. For my sake. For my sake. اللي حصل حصل. What is done is done. What is done is done. اللي حصل حصل. هقول لك على سر المهنة. The trick of the trade. The trick of the trade.
تعالوا نسمعهم كلهم من النيتيف سبيكر متجمعين ورا بعض. Conscience is clear. For my sake. Don't be stingy. Don't argue with me. What's done is done. Because I am just on pins and needles. Trigger the trade, so whoever did this. Serves you right. قناة تعلم الانجليزية اونلاين بتتمنى لكم مشاهدة ممتعة، وانك تتعلم فعلا بجد، وان الحاجات دي تغير اللغة عندك. ما تنساش تعمل سبسكرايب لو انت مش مشترك، ولايك، وتفعل زر الجرس.